Hi guys، واخيرا قررت اني ندير لكم فيديوهات top or flop لبعض المنتجات. في الحقيقة عندي مجموعة من المنتجات اللي راكم تشوفوا فيهم، كاين اللي كملتهم، كاين اللي قريب نكملهم، وحبيت نمد رايي الصريح في كل حاجه. صراحة راح نركزوا على les anti-soleil وراح نركزوا بزاف على les crèmes hydratantes وراح نمد رايي في كل منتج. يلا نبدا. المنتجات الاولى اللي راح نبداو بها هي les écrans total. اول écran total راح نحكيو عليه هو Uriage. هذا في الحقيقة استخدمته مده من الزمن ولكن توقفت على استخدامه. شوفوا، هو نقدر نقولوا مليح للاشخاص البنات اللي يكونوا خمريات، اللون تاعهم رايح للاصفر شويه. هذا يبيض ولكن يمد واحد الزروقيه هكا في الوجه. شوفوا، كاين نوعين، النوع الاول كما راكم تشوفوا يجي هكا teinté، والنوع الثاني شوفوا يجي teinté والنوع الثاني يجي ابيض. صراحة انا ننصح بهذا ال teinté لانه ينقص شوية هذيك الزروقيه، ولكن الحاجة المليحه فيه يحمي من اشعه الشمس. est-ce que top ولا flop؟ جاي في الوسط. انا قلت لكم عنده ايجابيات وسلبيات. انا نمدلو تقييم 5 على 10 لانه انا ما يخرجش عليا. اذا كنتي بيضة بزاف ولا سمرة بزاف ما ننصحكش به اطلاقا. ثاني منتج راح نحكي عليه هو زورا l'anti-soleil اللي خرج جديد، منتج جزائري. في الحقيقة كنت متحمسة بزاف اني نجربه، وكي جربته ما كنتش سعيدة بزاف به لانه المشكل تاعو يبيض بزاف. ال texture تاعو جاي كيما راكم تشوفوا هكا ثقيل شويه، ماشي vraiment vraiment خفيف، donc صعيب شوية باش تمشيه في الوجه تاعك. هذا ثاني تقدروا تقولوا رايح ال flop اكثر من top، donc هذا راح نمدلو تقييم 4 على 10، يمكن 3. فينوس محبوب الجماهير ومعشوقنا، je pense ما كانش اللي ما جرباتوش. فينوس يبقى المنتج اللي بدينا به تقريبا كاع هنا في الجزائر. كان يدير 20,000، 25,000، دوكا راهو يدير 35,000. بالمناسبة Uriage حاليا راهي يدير 180 وزورا راهي يدير 45,000. فينوس كما قلت لكم حاليا يدير 35,000، كاين تاع 40,000. فيه ثاني زوج، فيه اللي تكون teintée واللي تكون بيضة. في منتج اللي يكون الوجه تاعها sèche ولا جاف ننصح به لانه نوعا ما يزيت الوجه، اللي وجههم مزيت c'est pas la peine، لكن يبقى مفعولها عادي جدا، تحمي من اشعه الشمس شوية، ماشي vraiment بزاف، surtout في الصيف كي تستخدموها ماشي هذيك الحماية اللي الوحدة تحتاجها، خاصة اذا كانت تقرا وتخرج يوميا. وما ننصحش بها للناس اللي تكون la peau تاعها grasse، اللي البشرة تاعها دهنيه، ولكن ماشي من المفضلات. هذه راح نقيمها خلينا نقولوا 7. انا قلت لكم على جال ال prix تاعها اللي يساعد الجميع. المنتج اللي هو المنتج اللي راني نستخدم فيه حاليا اللي هو Kaliderm. Kaliderm بالنسبة ليا ما بين les top. شوفوا، كان يدير 65,000 عنده حوالي 3 أشهر، حاليا راهو يدير 80,000. تقدروا تلقاوه أكثر أو أقل حسب المنطقة في الجزائر. donc هذا من بين مفضلاتي وصدقوني ما كمش راح تندموا عليه. يمشي bien، اذا كانت la peau تاعك grasse راح يساعدك لانه تمتصوا البشرة bien وما يخليش هذاك l'effet تاع التلاصق. شغل par exemple كي تجي تسلمي على وحده تحسي بلي خدك لصق في خدها et tout، هذا ما يخليكش تحسي بهذا الشعور اطلاقا. شغل la peau تمصو bien ويحمي من اشعه الشمس. كما راكم تشوفوا فيه l'UVA وفيه l'UVB، donc صح يحمي من اشعه الشمس. ننصح به بزاف وماشي غالي بزاف بزاف quand même par rapport l'effet تاعو يستاهل. انا هذا نعطيه 9 على 10 وتقدروا تقولوا مازال ما لقيتش لي خير منه. كما راكم تشوفوا هنا راني شاريه deux boîtes اخرين تاع Kaliderm، هذو مدايرتهم réserve parce que كيما قلت لكم راهو يزيد في ال prix وعندي شعور راهو راح يلحق ل100,000 قريبا ويمكن اكثر. c'est pour ça اذا لقيتوه اشريوه و réserviو كيما راني ندير. المنتج اللي بعدو اللي راح نحكيو عليه هما les crèmes hydratantes. عندي هنا البعض كما راكم تشوفوا، عندي هذا Fair and Lovely، كاين هكا وكاين هذاك ال tube. صراحة ما ننصحش به اطلاقا اطلاقا. شوفوا ال texture تاعو كيفاش مداير. هذا شريته vraiment يعني رخيص، ما نكذبش عليكم. هذا ما ننصحش به ابدا، تقدروا تقولوا هذا big flop. تصدقوا هذا راني نستخدمه للارجل تاعي، حاشاكم، لانه كما قلت لكم ما عندنا ثاني Dove. Dove كما قلت لكم وكما معروف عنده بزاف من المنتجات، تلقاو كيما هكا، تلقاو اللي يجي في tube، تلقاو اللي يجي في boîte نتاع حديد. l'essentiel كاين بزاف انواع تاع Dove. Dove يبقى من المنتجات اللي انا نحبها، soit Dove soit Nivea، لكن انا نفضل Dove على نيفيا. هذه كيما راكم تشوفوا غير كيما شريتها، غير كيما بديت منها شويه. هذه صراحة انا نحبها، نستخدمها بزاف للايدي، وايضا نستخدمها تقدروا تستخدموها لاي منطقة في ال corps، لكن لا انصح بها للوجه. كاين بزاف يدير لهم حبوب، donc ما ننصحش بها للوجه. المنتج الثاني اللي هو عشقي اللي هو Proderma glycérine crème. هذا وهذا اللي راكم تشوفوا فيهم راهم كيف كيف، هذه boîte صغيرة وهذه boîte كبيره. هذه دير je pense 35,000، وهذه شريتها 25,000، 22,000، وهذه راني نشوف فيها حاليا لحقت 30,000، donc هذه officiel راح تزيد. شوفوا هذه top، هذا تقدروا تقولوا افضل منتج تاع ترطيب تقدروا تتلاقاو بهم. هذو نمد لهم 9 على 10 تقريبا، 9.5 على 10، parce que vraiment يستاهلوا. انا هذه تقريبا كملها، والمرة هذه شريت الاخرى parce que كيما قلت لكم هذه كبيرة الحجم، تقدروا تستخدموها للوجه، تستخدموها قبل ما ديروا الميك اب، راح يخلي لكم وجهكم رطب ويعطيكم هذاك ال glowy اللي كاع نحوسوا عليه مور ما نديروا الميك اب. هذا اللي داروا اللي خدموا، chapeau، vraiment chapeau. حاليا راح نروحوا لهذا الماسك تاع Evoluderm. هذا الماسك كما راكم تشوفوا مخدوم بال pink clay ولا بالطين الوردي. في الحقيقة شغل جاي، نوريكم ال texture تاعو، جاي كيما هكذا. في الحقيقة يخلي لكم واحد البياض هكا مده من الزمن، لكن ماشي طويله، بصح ما يمدش الترطيب اللي كاع نحوسو عليه. هذا اللي هنا يقول لكم مليح للتنظيف وايضا للترطيب، ولكن soften راكم تشوفوا فيها، ولكن في الترطيب شوي شوي. est-ce que ننصح به؟ ماشي vraiment. يدير 35,000 ونعطيوه 6 على 10، كاين منتجات افضل منه. المنتج اللي راح نروحوا له بعدهم هو منتج ترطيب ايضا، اللي هو هذا من شي. في الحقيقة يدير 13,000 فقط، لكن شوفوا هو مليح صراحة ويرطب، تصدقوا انه vraiment يرطب اليدين، لكن مشكلته الرائحة، ريحته ماشي كاع شابة، donc تقدروا تقولوا نمدوا 5 على 10، لانه فيه ايجابيات وفيه سلبيات. السلبيات تاعو vraiment تعيف، شغل الريحة اللي يخليها في يديكم ماشي كاع شابه ويشموها من بعيد، donc 4 على 10 ماشي كاع 5 على 10. OK، اللي بعده راح نروحوا المنتج كارلوتا اللي هو هذا، هو عبارة على مرطب جسمي تندار juste مور دوش. صراحة هايل، انا عجبني بزاف. في الحقيقة ما شريتوش، عطاته لي سلفتي. شوفوا هذه même pas مازال ما فتحتهاش، mais اللي راني نستخدم فيها حاليا هي هذه ليكو. déjà راهي باينة باللي راهي تحت التعذيب وما بقاش فيها بزاف، donc راح ننصح به، نمدلو 8 على 10. صراحة هذا ما على باليش شحال يدير، ما عنديش فكرة، parce que جا في boîte مع بارفان وصوالحو، donc ما عنديش فكرة شحال السعر تاعو. المنتج اللي بعده راح يكون باليا. اللي هما كريمة النهار وكريمه الليل. تصدقوا هذو عندي مده وانا نستخدمهم. اذا كانت البشرة تاعك جافة ننصحك بهم لانهم هايلين، واذا كانت البشرة تاعك grasse ولا دهنية ça dépend، كاين اللي يساعدها كاين اللي لا لا. donc vraiment يمدوا ترطيب شباب، mais مشكلتهم انه ما تقدريش ديريهم قبل ما تخرجي برا، يعني même ديري anti-soleil فوقهم ماشي كاع affaire، parce que راح تزيت لكم وجهكم، وثاني راح تمد لكم واحد l'effet عيان للمكياج تاعكم. donc هذه تحبي ديريها كي تكوني في الدار برك، هذه للنهار وهذه لليل. هذه صراحة شريتهم على صاحبتي، اختها تجيبهم من ألمانيا، الوحدة 150,000، donc في زوج مع بعض 300,000. بعدها مباشرة راح نروح les crèmes اللي صراحة حابة نحكي عليهم بزاف، اللي هما les crèmes هذوما تاع Kaliderm. شوفوا انا قلت لكم كي عشقت l'anti-soleil تاع Kaliderm فجأة عشقت la marque تاع Kaliderm. هذو ثلاثة، هذه تاع الليل والزوج الاخرين تاع النهار. كاينه ثانية واحدة اخرى تاع الليل لكن انا ما لقيتهاش، شريت هاد ثلاثة برك. هما كاع يدغاتيو la peau، لكن كل وحده واش دير. هذه الاولى hydratante برك، فيها الريتينول وفيها l'acide hyaluronique كيما راكم تشوفوا. deuxième اللي في النص هي anti-rides ولا مضادة للتجاعيد، مركزين فيها بزاف على النياسيناميد، وثاني فيها l'acide hyaluronique وشوية collagène. Kaliderm هذه الثالثة اللي هي تاع la nuit، فيها ال collagène، l'acide hyaluronique، vitamine C، وهذه كما راكم تشوفوا crème anti-âge ولا مضادة الشيخوخة. صراحة انا هذه تاع la nuit ما عجبتنيش vraiment بزاف، ولكن هذو الزوج top هايلين. شوفوا هذه الوحدة دير اظن ب110,000 شريتها، voilà 110,000، كاع يديروا ب110,000 كما راكم تشوفوا، voilà كاع 110,000. هذه انا ننصح بها parce que عن تجربه جربتها وعجبوني les produits تاعهم grave هايلين. شوفوا déjà باينين بلي راني نستخدم فيهم. راح نقول لكم برك انه هذه تستخدميها في النهار، ومن الافضل انك ديري موراها l'anti-soleil اذا كنتي راح تخرجي برا، لانها راح تسمر لك ولا شغل راح تكحل لك وجهك اذا خرجتي مباشرة للشمس. هذه تاع la nuit قبل ما ترقدي جاية شوي ثقيلة على الزوج الاخرين، ولكن انا قلت لكم انا ما ساعدتنيش، ولكن كاين اللي ساعدوهم واللي خرجت عليهم. donc انا هذه ماشي vraiment مساعدتني. mais شوفوا لي ال packaging شحال شباب، شوفوا شحال هايل، من الفوق كاينه مراية، شوفوا شحال شباب ال packaging، تبان sais pas تبان شغل هذوك من هذوك الغاليين بزاف. صراحة هذه انا ننصح بها، نمد لها 9 على 10، وكما قلت لكم راني من عشاق Kaliderm. donc اذا شفتوا اي produit جديد تاع Kaliderm خرج قولوا لي نشريه نجربه، لانه هذو رجعوا في روتيني، وايضا l'anti-soleil اللي منيه رجعت من روتيني اليومي. هذو نمد لهم 9 على 10 كما قلت لكم. à part تاع la nuit نقصوا لها شوي. عندي حليب الماعز، هذه شريتها جديدة، تقدروا تقولوا نغسل به يوميا. حاجة المليحه فيه انه يبيض بزاف، وثاني يرطب parce que فيه حليب، donc اكيد راح يكون مرطب. انا هذا يعجبني ونغسل به يوميا، تغسلوا به صباح في الليل، هذا grave هايل. ماشي لازم تشريو ابو سعد كيما هذه، parce que انا à chaque fois نشري منتج، ماشي ديما نشري هذا تاع ابو سعد، l'essentiel يكون صابون حليب الماعز. اللي موراها راح نحكيو على ال primer تاع Volume. في الحقيقة هذا normalement يتبع تاع الميك اب، ولكن كي خلاص لي ما نقدرش نضمن فيه روحي قادر نرميه، donc حبيت نمدلكم review تاعي عليه. grave grave شباب، هذا حاليا راهو يدير 180,000 وننصح به بزاف. شوفوا ال texture تاعو كيفاش مداير، يغطي لكم جميع المسامات، وهذا شغل راهو طول شوية c'est pour ça راهو يدير لي في هذا l'effet، ولكن الحاجة المليحه انه يغطي جميع المسامات. déjà راهي تبان في يدي باللي غطى لي المسامات، راكم تشوفوا. هذا شباب وهايل وننصح به، grave grave top، 10 على 10، اول منتج نمدلو 10 على 10. بعده مباشرة راح نروحوا المزيلات العرق، راح نحكي عليهم. في ثلاثة مع بعض مرة واحده. عندنا نيفيا ودوف وافيو. افيو هذه في الحقيقة ثاني شريتها من عند صاحبتي اللي قلت لكم تجيب لي من الالمان، ما نصحش به، zéro. شفتوا هذا كاع ماشي شباب. بين هذا الزوج انا les deux نحبهم، وكما قلت لكم انا من عشاق دوف، وخاصة انه دوف شغل جاي صابون، شغل كي تغسل راح يتنح، ولكن الاخرين قادر يغلقوا لكم المسامات، mais هذا non، هذا شباب نمدلو 10 على 10، وهذا نستخدمه بزاف donc نمدلو 9 على 10. كان هذا هو فيديو اليوم، نشوفكم في فيديو اخر والى اللقاء.